معاكم سحاب بدر. إن شاء الله النهاردة هنكمل صفحة 37 من كتاب سبيكتروم، الوحدة رقم 2 من المستوى الثاني. هنا في الجزء ده بيقول أوس فلوكس بغشت تقارير عن النزهة أو نزهة معينة حد عملها، وبيكتب تقرير عنها عمل فيها إيه. زوخن زي يعني ابحث عن انفيرتر بوخ في القاموس، ديفيرتر الكلمات، تات أورت كلمة تات أورت اعرف معناها إيه، فبريشن كلمة كريمينال، فال ودام فلوك. هورنزي استمع، هورنزي دناخ واستمع بعد كده تغاي كوتس أوس فلوكس بغشتر. استمع بعد كده دناخ تغاي ثلاثة كوتس يعني قصير أوس فلوكس بغشتر تقارير النزهة. بس استغشتش إيه اللي صح؟ كرويت سنزي أن اعمل علامة إكس أ أو بي أو تي، يعني تختار واحدة منه تقول أ أو بي أو تي. كلمة تات أورت مقصود بيها اللي هي مسلسلات ألمانية بوليسية، فيغشن مقصود بيها يعني جناية، كريمينال فا اللي هي قضية جنائية، دامفلوك مش حضراتكم شايفين صورة القطر اللي هو في الصورة ديت عندنا اللي أنا بشاور عليه ده اسمه قطر بخاري أو قطر اللي هو بيمشي بالفحم ده اللي كان أيام زمان في أوروبا، ده اللي بيقول عليه دامفلوك. في برجيت قصص هنسمع كذا حد كده بيتكلم عن حاجة معينة، هنقرأ بس كده الحاجات اللي هنا عندنا ديت عشان نبقى فاهمين بس النص بيدور حوالين ايه وبعدين نسمع. برجيت فار شون ايمال ان مونستر، كانت قبل كده في مونستر، شون ايمال يعني مرة قبل كده. فايس نيشتس يوبا مونستر، مش عارفة حاجة عن مونستر. هات مونستر ان فرشيدن تي في كريميز جزين، هات جزين يعني شافت مونستر، مدينة مونستر ان فرشيدن تي في كريميز، شافتها في كتير من المسلسلات الروسية. بريجيت هات ان مينستر على تات اوت كينينج لاند، بريجيت اتعرفت على كين لاند، يتعرف على تعرفت على في مدينة مينستر على كل على تات اوت. تات اوت احنا قلنا عليها دلوقتي اللي هي المسلسلات الألمانية أو المسلسلات البروسية، لأن المسلسلات دي أصلا موجودة في ألمانيا وسويسرا والنمسا، بتتعامل اللي هي تات اوت ديت ومعروفة. هاتس فول في أورو في دي كريميت وبتسالد، هات بتسالت يعني دفعت 12 يورو 12 يورو للجولة بتاعت الكريمي. فيلميا كريمي أو سمنستر زين، عايز أشوف كتير من الأفلام اللي هي أو المسلسلات البوليسية من مينستر. دي فاميليا العائلة، هات فاست على هات فاست على تيغي زين، شفت كل الحيوانات. هات أين تشوا دوش دين تسو بزو جبوخت، زارت في الجولة بتاعتها حديقة الحيوان. فار فون ديم باندا بيبي بيجاستر، فار بيجاستر كانت متحمسة جدا للطفل بتاع الباندا حيوان الباندا. دي فات ميديا دامف لوكوموتيفا، لوكوموتيفا اللي هو دامف لوكوموتيفا يعني الزيارة أو السفرية أو الرحلة نفسها اللي كانت بالقاطرة بتاعة القطار البخار بالبخار ده. فار ايند شينك فأنا، كانت يعني هدية لأنا. فار ايم جبوت ستاكس جشينك فور انس فويند، كانت هدية عيد ميلاد لصديق انس. فار كاين بوت ايدي، ما كانش فكرة حلوة. ديز غايزة هذه الرحلة. فار فو الا ايم تولس اليبنس، كانت بالنسبة فار يعني كانت فو الا للجميع، ايم تولس اليبنس يعني تجربة رائعة. هات انس فويند زيا جود جفالن، عجبت صديق انا. مشت أنا جان في هولن، أنا عاوزة أعيدها مرة تانية. باي داي كريمي تو في الجولة اللي هي بتاعت الكريمي ديت تو اللي هي كانت بيعملوها في المدن اللي كانت بتعمل فيها المسلسلات التات أوت في ألمانيا. هابن دي تايليما أين كريمينال فار أنتزوك، زاروا أو أنتزوك يعني فحصوا دي تايليما اللي هم المشتركين أين كريمينال فار قضية جنائية. كنت من أوخ ريال تات أورت زين، الواحد إذا بيشوف فيها تات أورت الأماكن اللي بتعمل فيها تات أورت ديت. هات دي شتات فيغا كريمي جششتن فوجليزم، قرأوا فيها في الكتيب السياحي شتات فيغا كريمي جششتن القصص البروسية. دي تير جارتن شون برون اللي هي الحديقة اللي اسمها تير جارتن شون برون، است دي بيكانتست تو دي فيلد يعني أكتر حديقة حيوان معروفة بالعالم. هات دي مايستن تي آتم فيها معظم فيها أنواع من معظم الحيوانات.
استقلتا ألسا على أندرين تو، يعني أقدم من كل الحدائق الأخرى، حدائق الحيوان. ده أينتخت الدخول فانشت بغايز فيات، ما كانش يعني ما كانش رخيص. هات يوبا 100 أورو جي كوستد، يعني تكلف فوق ال 100 يورو. هات فينش جلد جي كوستد، تكلف يعني مال قليلا. دي تم في لوكو دي دم في لوكو موتيفا، اللي هي قاطرة، اللي هي القطار بالبخار ده أو البخاري. است بست سوم تشنيك موزيوم جفارن، سافر أو مشي لحد اللي هو المتحف التقني. شتيت هويتا إم آيس بان موزيوم، يعني بيقع الآن في المتحف اللي هو بتاع الآيس بان. ولا است يوبا أخ سيش ياغا فوق 80 سنة. هنسمع دلوقتي النص، هنسمع دلوقتي النص بتاعه ونرجع نحل ده. Kapitel 2 Aufgabe 9 Ausflugsberichte. Ich sehe und lese zur Entspannung sehr gerne Krimis. Am letzten Wochenende bin ich nach Münster gefahren. Ich habe Münster schon oft im Fernsehen gesehen, denn zwei bekannte TV-Krimiserien spielen in Münster. Ich bin ein Fan dieser Krimis aus Münster und habe für meinen Ausflug eine Krimi-Tour gebucht. Die Tour war sehr informativ und unterhaltsam. Wir sind durch die Stadt gelaufen und haben verschiedene Tatorte besichtigt. Einige Tatorte waren aus der TV-Serie, andere Tatorte waren aus dem wirklichen Leben. Da sind echte Verbrechen passiert. Der Stadtführer hat die Krimi-Geschichten spannend erzählt. Es war richtig gruselig. Ich habe die Stadt jetzt auf eine sehr interessante Art kennengelernt. Die Tour kostet 12 Euro, dauert 2 Stunden und ist garantiert nicht langweilig. Ich bin mit meiner Familie in den Zoo gegangen, genauer gesagt in den Tiergarten Schönbrunn. Der Tiergarten Schönbrunn in Wien ist sehr bekannt. Er hat schon 4-mal den Titel Bester Zoo Europas gewonnen. Er ist der älteste Zoo der Welt. Man kann dort über 730 verschiedene Tierarten sehen. Wir haben an einer Tour durch den Zoo teilgenommen und natürlich nicht alle Tiere gesehen. Für die Kinder waren vor allem die großen Pandas, die sibirischen Tiger, die afrikanischen Elefanten und die Eisbären interessant. Mir haben die Pandabären am besten gefallen. 2007 ist in Schönbrunn das erste Panda-Baby in Europa zur Welt gekommen. Der Ausflug in den Zoo war aber nicht billig. Der Eintritt kostet für Erwachsene 16,50 Euro und für Kinder ab 6 Jahren 8 Euro. Insgesamt haben wir an dem Tag mit Eintrittskarten, Essen und Tour über 100 Euro ausgegeben. Ich habe meinem Freund zu seinem Geburtstag ein tolles Geschenk gemacht. Eine Fahrt mit einer alten Dampflokomotive. Letzte Woche sind wir mit dem Main-Neckar-Express von Frankfurt über Heidelberg nach Heilbronn gefahren. Die Dampflokomotive war über 80 Jahre alt. In Sinsheim hatten wir einen längeren Aufenthalt und haben das berühmte Technikmuseum besucht. Dann sind wir nach Heilbronn weitergefahren. Dort hat uns ein moderner Zug abgeholt und uns zum Süddeutschen Eisenbahnmuseum gebracht. Am Ende des Tages sind wir mit der alten Dampflok die ganze Strecke wieder zurückgefahren. Für mich war das etwas zu viel Technik und es waren viel zu viele Züge. Aber mein Freund war begeistert. Er möchte jetzt noch eine Reise mit einer Dampflok machen. Paul Hager, Birgit. يكون هنا هات مينستر ان فشيدن تي في كليميز جزيل، يعني شافتها في شافت مدينة مينستر في العديد من المسلسلات البوليسية. برجيت هيبقى هنا هات تسفول في أورو في دي كليمي تور بتسال، دفعت 12 يورو للجولة. دي فاميلي العائلة هات اين تور دوش دين تو جبوخت، يعني حجزهم للجولة في حديقة الحيوان زيبل. هتبقى دفعت من دم دمف لوكوموتيفا بالقاطرة بتاعة القطار، هيكون با اين جبوت ستاكس بشنك في أناس فويند. دي زي غايزة هذه الرحلة هات أناس فويند زي جود كفالن، عجبته جدا. بدأ كليني تور في الجولة ديت، كنت من أوخ لقاعدة تاعت أورت زي واحد يقدر يشوف فيها الأماكن اللي بيتعمل فيها أو بيتصور فيها التات أورت.
Der Tiergarten Schönbrunn hat Kuhn ist ältester als alle anderen Zoos. Yani Adam min kulli hadaq al-hayawanat al-ukhra. Der Eintritt und Dukhul war nicht preiswert. Man kennt schon طبعا رخيص ولا حاجه. Die Dampflokomotive ist über 80 Jahre alt. Tamam ماشي بقى. Textarbeit. Vertiefen Sie, Jan Amak, den Wortschatz der Kalimat aus Thurwa al-Lagawiya, der Hörtexte, der Nusus al-Istimaya. Bilden Sie, Jan Ibni, aus den vorgegebenen Wörtern Sitze. Min al-Kalimat al-Muayyana al-Matihalak diyat Sitze Gummel. Achten Sie, Khalibalak, min die Zeitform, Loa Shabli Zaman, und die Stellung der Verben und Makan al-Afail. Wir geht zur Entspannung, der Listigmam, gerne Krimis, lesen und sehen. عاوز يعملها في زمن البليزنس الجمل دي هقول برجيت ليست بتقرا und sieht بترى zur Entspannung للاستجمام gerne بتكتب كلمة gerne وكريمكس بتحب تتفرج على مسلسلات كتير تمام am letzten Wochenende الأسبوع نهاية الأسبوع اللي فاتت sie هي nach Münster لمدينة Münster fahren سافرت عايزين نعمل الجملة دي في البرفكت هنقول am letzten Wochenende, في نهاية الأسبوع اللي فات. جايب هنا ظرف هنبقى هنجيب بعد الفعل. Ist sie nach Münster gefahren. Ist gefahren يعني سافرت لمدينة هي Münster مدينة Münster schon oft بالفعل في الأغلب انت في كريميس في اللي هي المسلسلات البروسية sehen. عايزين نعمل بعض الجملة دي في البرفكت هنقول sie hat gesehen هي شافت Münster, مدينة Münster, schon oft in TV-Krimis. بعدها für den Ausflug للجولة sie هي eine Krimi-Tour جولة buchen ليه حاجة زي كده نعمل بيرفكت برضو كده هنقول für den Ausflug للجولة hat sie eine Krimi-Tour gebucht hat sie gebucht يعني ليه حاجة زي كده طيب دي تايلنيمر اللي هم المشاركين دول دي شتات عبر المدينه لوفن بيمشوا und verschiedene Tatorte والعديد من الاماكن ديت بزشتجن ان هم بيزوروها او بيتفقدوها هنعمل برضو في البرفكت دي تايلنيمر زين دي دور دي شتات دي لوفن يعني هم كانوا ماشيين او بيجروا في المدينه هيبقى هنا ماشيين طبعا und haben besichtigt يعني تفقدهم او زارهم verschiedene Tatorte العديد من اللي هي الأماكن اللي بيتصور فيها الأفلام ديت اللي هي البوليسية أو المسلسلات البوليسية دي طبعا بتعتبر من أشهر المسلسلات الموجودة في الدول الملتصقة بالألمانية ألمانيا والنمسا وسويسرا دي شتات فيورا الكتيب السياحي دي كريمي جيشتن اللي هي القصص البوليسية شبانند السيرين كان بيحكيها بتشويق كده بيرفكت عايزين نعملها في البيرفكت Der Stadtführer Kutayib Siyahi hat erzählt, يعني حاجة كريمي جشتن spannend, die kann ich gerne بطريقة مثيرة, شيقة جدا. Regiert die Stadt in Medina auf eine sehr interessante Art, بطريقة شيقة, kennenlernen, يتعرف على. Birgit hat die Stadt auf eine sehr interessante Art kennengelernt. Er wird auf die Art mit sehr interessant und mit Rico Schayoka gegeben. Diese Tour hat sie in Gaule 12 Euro, 12 Euro kosten wir der Kellef und garantiert تضمن nicht langweilig. Diese Tour kostet 12 Euro, هذه الجولة بتتكلف 12 يورو und ist garantiert nicht langweilig وبضمن لك يعني ان هي مش هتكون مملة خالص. تمام كده يا شباب ده الحل بتاع الجزئية دي نتمنى لكم التوفيق بإذن الله. وبكده نكون انهينا حلقتنا النهاردة، أتمنى أكون أفدتكم يا رب وأشوفكم على خير إن شاء الله في حلقة جديدة. السلام عليكم.